نشكر كل الجمهور على الاستقبال. فوت des moments شابين هنايا مع الجمهور، وين راني عاود رجعت ليهم. ان شاء الله نفرحهم ان شاء الله. والله الحمد لله، وين جيت حسيت روحي راني في بلادي، وبلادي تانية تاني تونس، وين رحبوا بيا. حتى ال parc قعد هو هو، وين الجمهور يحبوا الفريق تاعهم. ان شاء الله نكون فاعل خير ان شاء الله، ونفرحهم ونفرحوا كل فرحهم ان شاء الله. في الترجي ملي جيت لعبت كل على تيتروات، وين عندي des moments شابين فوتهم، خاصة في Coupe du Monde، خاصة وين خدينا زوج Champions League. الحمد لله، ان شاء الله هادو des moments يولوا ان شاء الله، وان شاء الله نعاودوا نفرحوا في رحمه ان شاء الله. نوعد جمهور الترجي ان شاء الله كثير من les titres، خاصة ال Champions League، وين عندنا فريق مليح، وخاصة الإدارة مع السي حمدي راه يمد للفريق، والجمهور تاني كاين. ان شاء الله نوقفوا كل بيد واحدة ان شاء الله، ونروحوا لبعيد ان شاء الله في Coupe du Monde، نجيبوا ال Champions League. نقول للجمهور الترجي، نقول لهم وقفوا معنا كيما عرفتكم، مازلتوا راكم تحبوا الفريق تاعكم. ان شاء الله نديروا اليد في اليد ان شاء الله، ونروحوا بعيد ان شاء الله في ال Champions League، وندوا les titres ان شاء الله. ترجي يا دولة.